سلام سلام، على سلامتكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم la vidéo تاع اليوم في احسن حال والاحوال. شوفوا الله الله هذاك المنظر، شوفي هذيك البنه، واش نقول لكم، ديروها في وقفه. وشنو غير تنوضي وجدي البطاطا تاعك، اغسليها وشوفي معايا la suite. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. احكموا هنايا البطاطا اللي تسحقوها، ومن بعد اغسلوها مليح وديروها في ورق الطهي وورق الالومنيوم. رشوا عليها شوية زيت الزيتون وزيدوا رشوا عليها الملح، ونغطوها مليح بالورق الالومنيوم وندخلوها في الكوشة على 180 درجه. الطياب تاعها انا استقام ساعة باش هكايا ما طيبلكمش بزاف وتجي محرحره. نتوما من داك اضربوا طل عليها ودخلوا الموس، شوفوا est-ce que ولا طابت ولا لا لا. هنايا ديروها في السنيوه تاعكم ودخلوها على 180 درجه. هنايا البنات بعد ما جازت ساعة دخلت لها الموس لقيتها طيبة ما شاء الله. ومن بعداتيك دوك نبداو نديرو الخطوات التالية. بعد ما جاز عليها ساعة من الطياب نفتتو هذيك البطاطا ونديرو لها شوية ملح، واللي حب يدير لها شوية فلفل كحل، والحشو اختياري. كما انا يا البنات درت 3 fromages، درت الجبن تاع الطلي، وزدت درت شيدار، ودرت الكامونبير، ودرت هذاك ال fumé. المهم الحشو اختياري، حبيتي تزيدي حبيتي تنقصي كيما ساعدك الحال. هي هكذا غير بالفخوماج تتكلم ما شاء الله وبنينه. شوفوا la suite اللي راني رايحة نديرو. درت هنايا morceau camembert، ومن بعد درت هذاك ال fumé اللي قلت لك عليهم. بصح ال fumé هذا كيمد واحد البنه يا البنات ما شاء الله. اللي عجبته الوصفة ما ينسانيش في j'aime، ولي جديد عندي مرحبا به في دارو. المهم يا البنات هنايا نكمل كامل البطاطا تاعي ونعاود نرجعها في الكوشة باش يذوب هذاك الشيدار اللي درتو من الفوق. قال لك اللي داق البنه يقعد دايما في ميما يسنى، وان شاء الله تسناكم الجنة والعافية والستر وراحة البال. النتيجة خرجت روعة، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. سيوها يا البنات وما تندموش، تقدروا تاكلوها بلا خبز بلا والو، غير بالفرشيطة راهي رايحة حبة بطاطا تشبع لك الكريشة ديالك ولا وليداتك، تقولي جبتي لهم fast food للدار. بصحتكم وخليت لكم الصحة والعافية. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة تاع اليوم. وشنو نوضي بكري. وغسلي بطاطا تاعك وديريها في الكوشة باش هكايا ما تشدلكش الوقت، وانتيا راكي ديري في شغلك وهي راهي طيب. وباش كي ديري لها الحشو ساهل، ديري لها كيما حبيتي. قولوا الصح الصح، هاد المنظر هو يعبر على نفسه. غير شوية فخوماج شوية fumé عند بلاط وانتي راكي فريتيها. وحبيبه بطاطاك تكون كبيرة، والله واش نقول لك يا العزيزة. المهم ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم يا البنات ويا الحباب. خليت لكم الصحة والعافية والستر، اتهلاو في روحتيكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. استودعكم الله، سلام. كوني قاعدة وحاطه يدي على خدي، قالوا لي علي من راكي تدوري واش تريدي، قلت لهم راني نستنى في هلال عيدي، قالوا لي طلبي ربي وزيدي، قلت لهم يا ولدي هذا واش عندي، عييت نترجى وانا ننادي، قالوا لي واش راكي حابة تدي، قلت لهم لي نور سعدي.